اهلا وسهلا بكم خياتي العزاز، اهلا وسهلا بكم اميراتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تعجبكم قناتي، تدخلوا تشتركوا فيها لانها مصدر الاخبار الموثوقة في الجزائر. اخر خبر عندنا هو ملك جريو زيدت وجابت احلى اميره. كما راكم تشوفوا هذا story في الانستغرام، اجمل يوم واجمل فرحه. حبيبتي واختي ورفيقه عمري صارت ام. هذا story درت لها اختها. اجمل شعور في العالم هو شعور الامومة. اهلا بالغاليه. البيبيه سموها ميلينا كريمة، ملك جريو سمات بنتها ميلينا كريمة. هنايا صور قبل الولادة، ماناش عارفين الى زيدت قيصري ولا زيدت ولاده طبيعية، هذه مازال ما اعلنتش عليه. هنا la clinique اللي دارت فيها، اللي دخلت زيدت فيها، اسمها clinique Les Sources، clinique Les Sources، وهذا الانستغرام تاعهم clinique Les Sources officiel. ربي يفرحك ببنيتك ان شاء الله. اسم شباب خيرتيه لها هو ميلينا كريمة. مازال ما قالتلناش كريمة على يماها ولا على عجوزتها. اي قولوا لي نتوما واش تتوقعوا، سمات كريمة على يماها ولا على عجوزتها؟ كما راكم تشوفوا ملاك قالت هذو هما اصعب اللحظات اللي نضريت فيهم كي كنت داخله la clinique. قالت لك ما كنتش عارفه روحي الى راح نخرج ولا ما نخرج. هذه الام تاعها اللي دائما تخرج لنا معاها في ستوريات، ربي يحفظها لها، ربي يحفظ كل ام. اصعب شعور هو واحد للام كي تكون داخله بنتها تزيد، ماشي سهلة الام تدخل بنتها تزيد وحابة تجيب فلذة كبدها، حابة تجيب bébé، حابة تجيب تشوف البنت وليدها ولا بنت بنتها. شحال موقف صعيب. قالت لك ملاك، قالت لك هذه اللقطة ما قدرتش وبكيت فيها. كيما قلت لكم البيبيه واسمها ميلينا كريمة، قلت لنا باللي تعبت بزاف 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 ونضريت في الحمل تاعي وكنتوا معايا. ديروا لي like من فضلكم.